فريق المانشستراوي رياض على اليمين، ستيرلينج على اليسار، دافيد سيلفا ورا جابرييل جيزوس. تشكيلة المدافع لحراسة المرمى مارتينيز 20 مصطفي، 23 دافيد لويز، وسبق له الفوز بالمسابقة مرتين. رقم 3 اللاعب كليران ديمي، رقم 8 داني سيبايوس، 34 السويسري تشاكا، 2 بلرين، 15 الانجليزي الوحيد في تشكيلة الارسنال اللاعب نيلس، رقم 19 ليفواري بيبي، 14 بيير إمريك أوباميانغ، ورقم 9 لاكازيت. تنطلق المباراة، تنطلق السهرة، تنطلق. يلعب الكرة كيفن دي بروين، كرة ولا خطيرة، ترجع من ديفاس فيهم السبعة، تمشي الانطلاقة، كرة من الحارس إدرسون، الكرة كيفن دي بروين ملك التمريرات الحاسمة، 20 في بداية قوية جدا، فرصة للهدف الأول، التوزيع عرضية والهدف الأول يضيع. كانت كرة صعبة جدا. لعب في الشوط الأول، سكور 0-0، كرة طويلة، كنترول صعيب. ووكر يلعب، ووكر ترجع الكرة عن طريق التوزيع خطيرة من يلعب الكرة، التنفيذ رياض محرز المتألق في آخر الجولات، جزائري بلجيكي والماني، والكرة خطيرة والعرضية في الشوط الأول. كرة من رياض محرز على القائم الثاني بالراس، ترجع من هنا الانطلاق، خطا، فمش خطا، فما هدف ممكن الهدف الاول الذي يضيع على فريق مانشستر سيتي. كيفن دي بروين ينطلق، كيفن يوزع كرة على القائم الثاني بالراس، وكرة خطيرة تخرج من كرش الحوت من دفاعات أرسنال بهذه الطريقة لن يصمد، بهذا الأسلوب لن يصمد أرسنال. كرة كيفن دي بروين، حط الكرة لرياض، يلعب محرز، توزيعة ممتازة عن طريق لاكازيت الفرنسي باللعبة تماما يا أرسنال. الكرة أهداف وكرة حلوة، واهرب وتقدم خطيرة، ولكن رفع الراية في الشوط الأول 0-0. ما زلنا بانتظار هز، لأنه السيتي مع البدايات لم يسجل. كرة خطيرة والهدف الأول يضيع. مش ممكن ما أداره أوباميانغ، مش ممكن ما أدرته يا بيير إمريك. قلت لك بعد ما عدل كرة بالخسارة السابعة أمام السيتي، ممكن اليوم طريق ليفواري يمشي بيبي، وينك العرضية خطيرة والهدف الأول 1-0 الجابوني بيير إمريك أوباميانغ. ماني قلت لكم هذه الكلمة افتقدتها، وممكن محبية افتقدوها لشهور. هي عادة اليوم، ألم أقل لكم، ألم أتكلم معكم، ألم أتحدث معكم الليلة. عمل كنترول الخصم، والكرة ترجع أرسنال بثقة، أرسنال بفوز، أرسنال اليوم وغدا. ترجع الكرة في الدفاع، رياض حط الكرة، لم تنتهي بعد، خطأ يستوجب الصفرة، الحكم أعطى ادفانتج ويرجع للخطأ لجوندوجان، تستوجب انذار يا سيدي الحكم. باخر 12 السيتي يقول ايش عنده جابرييل مندي، وين الراس مارتين من اليونايتد عامي 99 و2000. نقولها مرة أخرى أمامكم قبل الشهر من الشامبيونز، الريال لم يخسر بعد. والنقطة الثانية باريس سان جيرمان أتلانتا، احذروا بيرغام، أجمل فريق في أوروبا أتلانتا بيرغام. يا أخي اشتريت قميص جوندوجان، مندي عدى مشى، هو تعادل. اش تعمل شوط والكرة في الدفاع، مالا خطورة، الثاني 4 يسار يمين، بيلرين كنترول حلوة برشا، يلا بيبي دور في التسلل يجي، خلي الكرة وامشي يا بيبي، خلي الكرة. يشبه لك حاتم شوية، يشبه شوية الخويا. الرجعة في الشباك خطيرة جدا، ملا هدف ضيعوا. كرة خطيرة، يتقدم الهجوم، خطيرة من الراس، برافو ديرسون ولا أروع، برافو يا متنفس على اليسار بعيد على مندي، قتلوا بها. اوكي يمشي الكروس، وينه ضرب الراس، ترجع من الدفاع. ارسنال يلعب 3 في اللاكس المحور، وفي خطأ. أرسنال مرتاح،
انتصاره قدام ليفربول حذر به ماتش السيتي. السيتي لا يعجب، السيتي وينك يا محرز، وينك يا حروز، وينك يا حروز. وزع بالذهب الاولمبي في ال5000 في مرتفعات مكسيكو سيتي. من الزمن الجميل، يلعب بكل الغرام، يلعب بكل الثقه، يلعب بكل الملاعبيه. يا اخي داني سيبايوس نسيتهم هيا والراسيه. اوه سامحوني، حتى على طريقة الصوت ياخذ شوية الريتم. شهور بدون تعليق، سامحونا عذرا. رجع الكرة مرة أخرى، كرة من كيفن دي بروين، حلوة برشا، خشينا برشا. يا دي بروين حط الكرة خطيرة عرضية والحارس إدرسون. الكرة ثقيلة، الكرة بطيئة، سيلفا يكذبني، حط الكرة هي على الركنية، وين الرأسية من الدفاع، شكون يضرب؟ كيفن دي بروين، وفرصة ضاعت على السيتي، فرصة ضاعت من رحيم روبر كينج. ترجع الكرة بعيدة. الجمهور الخليجي اللي حبة أكلك أرسنال، مستحقة أرسنال. مبروك شوت وتقدم شوت. الشوط الأول يلزم يصلح ويتدارك قبل فوات الأوان. ترجع الكرة، كرة خطيرة جدا، والدفاع العام الماضي والحقيقة يستحقها ساديو ماني، خطيرة جدا. ممكن وين الكرة هذه؟ نفس سيناريو دافيد سيلفا وين الكروس؟ يمشي كيفن دي بروين، حط الكرة والتعادل يضيع. التعادل يضيع من الولد ستيرلينج. يا بيب كم كنت قريب يا رحيم. 1-1. إذا تحرك هذا، إذا أسرع رحيم، إذا تفنن أربكة في الدفاع. 1 و2 يمشي دي بروين، كيفن الجرس قادر على التهديف، يتقدم بيبي، يمشي العاجل يفوى الكرة في الانطلاق عن طريق الهجوم. شد كرة مشات مع بروين، شيء ثاني، ريتم ثاني الآن. السيتي الآن يعجبه، حلوة تمشي نيلاس يا بابا، عدى نيلاس، وزع وينه الثاني. توقيت باش يوفر نفسه نجاح يلزم يقرأ أكثر من لغة. ارتيتا اللي كان دولي لمنتخبات اسبانيا كل بالشبان، حلوة رياض. اي هذه لعباته. ليدز ربح ارسنال، اليوم السيتي يحب يعدل الركور. الايجابي لصالحه، السلبي في مشوار وتاريخ ارسنال. اسالوا، جربوا، شوفوا. محرز القادم من الخلف، يدخل الوسط، يلم بكرة، يلعب 1 2. الثاني بدا يتحرك، المفاتح بدات تتكلم. الراسية وين يا قبل لاكازيت نيلس لاكازيت ضاعت الفرصة عنده عرضية. رياض محرز عاودها له يا رياض، عاود رول رحيم يحاول يركنها، هي برافو الدفاع. حاط الكرة للبلجيكي، يلعب الكرة كما جات، حلوة. صالح الجانرز سبقها، لعب مع 1 2 ولا 3، حلوة قوية. في ايطاليا والبلد اسمه بولونيا، حطها له وكانت قريبة من كيفن دي بروين. فارسوفيا وارسو، والكرة كانت لي بعد أقل من أسبوعين نهائي الكاب لحد الآن في أرسنال. فوق غرات لأنه الريتم أسرع، الريتم اللي افتقده فريق جوارديولا في الشوط الأول. حكما وراحة لأنه يرتاح. رد بالك بالراس، خطيرة هي يا السيتي. يا تغيير أول إيجابي. غادر الرياض وبالراس خطيرة. هو دي بروين هو جول، هو دي بروين، والدفاع يقطع الطريق. الضغط رهيب. مانشستر سيتي يقدم الشوط الثاني. دافيد لويز يرجع بالكرة، التوزيع مرة ثانية صعبة بالراس، ركنية. هي العادات، سيكون اليوفي حتى لو خسر ماتش البيانكو تشيلستي يوم الاثنين. الثاني قاتل. هوبا الهدف الثاني لو تتعدى فيه امل. الجابوني يصطاد جوارديولا. الثاني فكت العقدة، حلت العقدة، ضربت العقدة، ابتعدت العقدة، انتهت العقدة بعد 7 سمان يا جديد. نعم هكذا كان، وكانت الإجابة. وكرة خطيرة، وين المراوغة؟ دخل الكرة. ترجع أرسنال، اختص في الكؤوس الحقيقة. الراس والدفاع. ستيرلينج وين رخرة خطيرة صعبة هي، والحارس يخرج مارتينيز. ارقد على الكرة، نملك، نام خذ لك وقتك. اوبا نيت شوت
والكرة On a snowy evening ahead of the big match. He gets past his man. Big chance. It's there. Finishing doesn't come simpler than that. Bang in front of goal. Yeah, and teamwork was key to that. A beautiful piece of